نفتتح النسخة الثالثة لمهرجان البحر مقرين بأن التاريخ يكتب في صفحاته مجد هذه المدينة، أيقونة مغربنا الحبيب بكل تجلياتها الحضارية، والتي رسم البحر لوحاتها على شاكلته بماء الموج والرمل وخيرات السمك كفواصل ومفاصل تنموية واقتصادية. هذه النسخة الثالثة تعتبر تحديا آخر يؤكد خصوصيات مدينة أسفي حاضرة المحيط، مدينة الأنثروبولوجيا والاقتصاد والصلصال والإنسان الطيب. هذا كنعتبروه عرس ديال البحر بصفة عامة. اليوم كنظن أنه مدينة أسفي تعطاها المقام اللي كتستاهلو في هذا القطاع. إذا السيد عامل الأسفي مشكورا مرة ثانية على المجهودات واليد المساعدة اللي كيعطيها لهذا القطاع والدفعة القوية السوسيو اقتصادية اللي كيلح عليها صاحب الجلالة نصره الله. أنا كنبغي نعاود نزيد نأكد ونقول بأن جماعة أسفي هي منخرطة بكافة أعضائها في إنجاح هذه التظاهرة بالعمل على استمرارها تبقى تقليد دائم. وأتمنى أن كل الشركاء من مهنيين وغرفة ووزارة وقطاعات حكومية أن تمد يد الدعم لمزيد من إنجاح هذه التظاهرة. Par les échanges, et demain lors d'une réunion de travail, j'aurai l'occasion de vous livrer le message des professionnels. Oui, les perspectives sont là. Oui, les enjeux d'avenir sont là. Oui, le partenariat et l'amitié entre Safi, Boulogne, entre le Maroc et la France sont ici réunis, Monsieur le Gouverneur, à l'occasion de ces deuxièmes éditions des Fêtes de la Mer. Vive le Maroc, vive la France, vive notre amitié. أذكر أن جهة مراكش أسفي la région de Marrakech-Safi, la région de France a déjà une convention de partenariat et on va essayer de travailler étroitement, côte à côte, pour essayer d'améliorer cette relation et de donner un élan important à l'économie et au développement économique et social de la ville de Safi. Merci beaucoup. Quel honneur! Et ça, c'est les sardines normales qu'on trouve partout. Et ça, c'est les sardines sans arrêt. Ça, c'est les guiris de blanc. كل واحد يعاود والسيد العامل ما يعرفش عاش المليك عاش محمد محمد حسو المدير الجهوي للغرفه الاطلسيه الوسطى اللي كتضم من بين الموانئ اللي تابعه لها ميناء اسفي. إذا اليوم في عيد البحر كان عيد بالنسبة لنا وعيد لمدينة أسفي اللي كسبت أكبر ورش لإصلاح السفن الصيد الساحلي بالمغرب. هذا الورش اللي
تم إنجازه بمبادرة وشراكة ما بين الدولة والقطاع الخاص. ها هو اليوم كيتوج بالشروع في العمل بهذه الرافعة اللي السعة ديالها تفوق 350 طن، واللي باستطاعتها أنها تنجز في زمن قياسي الطلوع ديال البواخر لليابسة للإصلاح، ومن بعد النزول ديالهم للبحر من بعد إنجاز الإصلاح. إذا هذا المشروع اللي غادي يكون عنده وقع كبير من الناحية السوسيو اجتماعية لمنح جميع الحرفيين لمدينة أسفي، هذه المدينة المشهورة في هذا القطاع تاع إصلاح وتشييد السفن. إذا غادي تشهد واحد الانتعاشة مهمة في هذا القطاع، واللي غادي ترجع لهذا البناء الرياده ديالو على الصعيد الوطني في ميدان إصلاح السفن. الطاقة الاستيعابية ديال هذا الورش المهم تقدر بأزيد من 30 باخرة للإصلاح في آن واحد، وأزيد من 20 باخرة اللي كتم التشييد ديالها، مما يجعل مجموع العمليات في السنة يفوق 500 عملية إصلاح، وفي التشييد ما يفوق 30 باخرة في السنة. وهذه الأرقام هي أرقام مهمة باستطاعتها أنها تنعش كما قلنا الاقتصاد بمدينة أسفي وترجع له ديك الرياده ديالو على الصعيد الوطني. وكم هي الكلفة الإجمالية للمشروع ككل، لا بالنسبة للورش ولا للرافعة؟ إذا هذا الورش كما قلت هو تضافر الجهود ديال الدولة اللي تحملت الجانب المهم من التكلفة والتي تفوق 55 مليون درهم، اللي تم تشييد بها البنيات الأساسية وتبليط مساحة هكتارين لرسوم السفن للإصلاح. الجانب القطاع الخاص ساهم ب 20 مليون درهم اللي هي ثمن اقتناء الرافعة وجميع المعدات الضرورية للتشغيل ولاستغلال الورش. شكرا لك. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.